البتاع ده اللي في ايدي حنعمل منه حتة اليوم. هاي يا شلة، معاكم دفوفي فرح، ورجعت بعد غياب طويل جدا. المهم بعد ما اخذت بريك شوية رجعت ومعايا فيديو جديد. حبيت اعمل لكم وصفة. الوصفة دي عبارة عن كيران بانغ او خبز البيض. كيران بالكوري معناها بيض، بانغ معناها خبز. وعلى فكرة يعني كلمة بانغ هذه من الفرنسي بان. لان في الكوري زمان ما كان في شيء اسمه خبز اساسا، ما كان في العيش، كان مش موجود. فالكلمة دي يعني مشتقة من اصل فرنسي، فاصبحت كورية واصبحت تنطق بانغ. فكيران بانغ عموما يعني خبز البيض. خبز البيض عبارة عن ايه؟ خبز البيض عبارة عن حاجة غريبة، هو اكل شوارع، يعني مثلا زي الطعمية، زي الفلافل، زي كده. لكن هو يعني مش حلو ولا مالح. ولكن قبل ما اعلمكم الوصفة لازم تعملوا لي لايك هنا وسبسكرايب هنا هوت وتفعلوا الجرس، او هنا يعني حيكون، بس ده مش حياخد من وقتكم كتير، بس انا عملت الفيديو لوقت كتير. فالمهم تعملوا الحاجات دي وتتابعوا الوصفة معايا. وما بيتعمل بالبيوت اساسا، يعني بيتعمل بيتاكل، حلاوته انه هو بيتاكل في الشارع، خاصة وقت ما يكون الشتاء برد وكده، فهو بيطلع لك سخن. هم بيعملوه سخن وبيقدموه سخن. نوع من انواع الكيك وعليه البيض. لكن عموما انا انصحكم تجربوه ولو مرة واحدة عشان تقولوا ان احنا نعرف نعمل خبز البيض الكوري. احنا يعني في البيت هو بيكون يعني شكله بيضاوي كده القالب، لكن في البيت عندنا اللي هو قوالب الكب كيك او قوالب المافن، فممكن تستخدموا دي. الناس اللي بتعملوا في البيوت بتعملوا يعني بنكهات كتيرة. في الناس بتعملوا حلو، احنا هنعمل الحلو اليوم. في الناس اللي بتعمله مع اللي هو المرتديلا وكده، او يحطوا عليه فلفل ومش عارف ايه، فحيكون طعمه مالح. اوكي، عشان تعملوا خبز البيض تحتاجوا المقادير التالية: كاسة ونص دقيق، تلت كوباية سكر. ده كفاية جدا، لان احنا مش محتاجين طعم يعني حلو يعني، لا بنحس بشيء بسيط من الحلاوة، بس هو كده. تلت كوباية حليب او كوباية لبن، تلت كوباية. شايفين الاجواء الرومانسيه اللي انا حاطه نفسي فيها؟ الاجواء الرومانسيه ولا حاجه، الاطفال نايمين فبنتهز الفرصه عشان اعمل لكم الفيديو عموما. وتلت زبده، تلت كوبايه زبده. ده حوالي 150 جرام، الناس اللي بتحب تتكلم بالجرامات. في رشه ملح، ملعقه فنجان فانيلا، وملعقه فنجان بيكنج باودر. وللوصفة نفسها مش الوصفة، العجينة او الخلطة نفسها بيضتين. اوكي، بيضتين 2. ولكل كيكة هنعمل بيضة واحدة، فانا مش عايزة املى الصحن ده كله، فانا جبت 6 بيضات بس. فهنا هننخل الدقيق. هو ده منخول خلاص. فحننخل الدقيق ونحطه هنا. نحط اللي هو فانيلا، بيكنج باودر، ملح، كله هنا مع الدقيق، السكر، الحليب، وهنا هنحط البيضتين. اوكي، رجعت بعد ما سيحت او ذوبت الزبدة. ده مش تبع الوصفة، ده تبعي. وحنضيف لها الزبدة زي كده. بعد ما تضيفوا الزبدة هتخلطوا كويس كده لما كل شيء يسيح وينسجم ويتناسق. سوائل نواشف او مواد الجافة. اوكي، ده حيجي على ده وحيتخلط كويس. باقي الاشياء قلبوها مع بعض بالمضرب الكهربائي بايديكم حتى ما تشوفوش ولا ذرة دقيق. فدي طريقة البيت. ده انا بعمله احيانا للفطور، بعمله احيانا وجبة خفيفة، بعمله احيانا بديل للحلا، مع انه هذا ما بيعتبر حلو، يعني ده بيعتبر سناك. شوفوا
المفروض بيكون بالشكل ده سائل زي اسمه ايه ده، عجينة البانكيك تقريبا. وحندهن ده بالزيت او بالزبدة، حتدهنوه وبعد كده حتملوه يعني حتى اقل من النص، عارفين اقل من النص، على اساس انه فيه بيكون مساحة للبيضة. الان عندنا ضيف. عندي ست بيضات وانا مليت 6 مساحات. ففي المساحات دي هحط البيضات. هنا هخلط تشوكو تشيب وهعمل انواع تانية. اوكي، الان بعد فوضى عارمة وحالة حطينا ال6 بيضات هنا في الناحية دي، والناحية دي ملكوش دعوة بيها. والان حيدخل الفرن وبعد كده حنشوف حيطلع لنا ايه. كده يا جماعة نكون خلصنا الكيران بان او عيش البيض او خبز البيض او اللي انتوا عايزين تسموه. وجبة خفيفة سناك بتلاقوه دائما في شوارع كوريا، خاصة ايام البرد. لازم يتاكل سخن، وهو بارد مش حلو يعني. فحتلاحظوا ان البيض خلاص استوى، وحتلاحظوا الناحية دي تكون بطعم كيكي كده كده، كيك. ده يا جماعة شكله كده. اتمنى يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله تجربوا الوصفة وتقولوا لي ايه رأيكم في الكيران بان. باي.